السلام عليكم، كي خوتي اخواتاتي؟ ياك لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. اليوم ان شاء الله غنصوبوا شوية ديال السميده ديال الطعام. السميده هذه راه كتجي زوينة، كتجي بنينه وزوينه وصحية على حتى ود المصران اللي فيه المصران. غنصوبوها ان شاء الله اليوم بالتفايه، غنصوبوها بالتفايه. ها هي عندي هنا كيلو ديال السميده خلاص، وعندي هنا واحد ثلاثة د البصلات وشوية الزبيب. عندي هنا خلاص، ها هو سميتو البرمة ديالي، هاني درت فيها اللحم وقطعت فيها البصله. دابا البصله ديالي تقلى، وعندي هنا شوية خيزو والقرعه. هادشي اللي نحتاجو ان شاء الله. دابا غنديرو السميده، الزيت، نديرو لها شوية الزيت وغنرميوها تفور. ما غنديرو لها لا ماء لا حتى حاجة، غنديرو لها غير الزيت بوحدها ونرميوها تفور حتى تفور ان شاء الله. عاد نعاود نديرو لها الماء باش ما تعجناش وما تكركبش. الا درتو لها الماء من الاول غتخيب لكم وغتكرطط لكم. من الاحسن تبقى ديروا لها الزيت بحال السفه ورميوها طيب، عاد تعاودوا ديروا لها الماء ان شاء الله. دابا غنبقاو معايا هنا، ان شاء الله باذن الله نصاوبوها. صافي اخواتاتي، دابا غنرمي البرمة ديالي تقلى، غنرمي اللحيمه ديالي تقلى ونرجع معكم. بسم الله. هنا عندي الزيت البلديه، واحد ثلاثة المعالق ديال الزيت البلدية ولا اربعه. نبسبسو مزيان هاد السميده ديال الطعام، راه كتجي بنينه. خصكم ديروها مزيان، تشربوها مزيان بالزيت باش ما ملي تبقى تفور كل حبه تحل بوحدها. شدوا الكسكس ديالنا، غادي جهة الكسكس. صافي اخوتي، ارميوها دابا تفور. التفويره الاولى واحد كل ملي تبدا تفور واحد 15 دقيقة ولا ما تكملوا لهاش كاع دغيا. المرة الاولى ما تطولوش لها باش في ساعة تعاودوا لها. ملي تبدا تفور حسبوا لها واحد 15 دقيقة وحطوها. صافي، دابا غنرمي السميده ديالي تفور ونرجع معاكم. صافي البنات، من بعد ما تقلى اللحم ديالي ودرت ليه الماء، دابا غنديروا ليه العطريه. غندير ليه، عندي هنا الخرقوم البلدي، عندي هنا سكينجبير، معلقه ديال الخرقوم ومعلقة سكينجبير، وعندي الملحة على حساب الذوق، وعندي الملحة، وغندير شوية ديال السودانية. انا ما كنديرش بزاف خاطو. صافي هادشي اللي عندي البنات. نديرو شوية السودانية. صافي، وغنرمي البرمة ديالي دابا ان شاء الله. رميت الطعام ديالي يتفور. ملي غاد يبدا يتفور حسبوا له 15 دقيقة وحطيها باش تعاودوا لها. عندي البنات هنا واحد ثلاثة د البصلات غنصاوبو ان شاء الله التفايه. عندي واحد ثلاثة د البصلات هنا نديرو هنا. صافي، من بعد غنزيدو الزبيب ديالنا، غنديرو شوية د الحمص، غنديرو شوية د الحمص. ان شاء الله نديرو العطريه. عندي هنا شوية سكينجبير باش تجينا بنينه، واحد نص معلقه ديال السكينجبير، ولا عندي هنا واحد نص معلقه ديال الخرقوم البلدي. عندي هنا واحد نص معلقه ديال القرفه، اللي بغى يديرها مطحونه واللي بغى يديرها عواد. وعندي هنا سنيده، غندير واحد 2 معالق صغار ديال السنيده على حسب، وشوية ديال الملحة. صافي غنديروا الزيت ديالنا، نديرها الزيت البلدية. خلطوا، ديروا شوية الزيت البلدية وشوية الزيت الرومية، فخلطوهم بجوج. صافي خلطوا هادشي ديالنا مزيان، ما دير لهمش الماء. صافي وترميو الكوكوط ديالكم وتنقصوا عليها، ديروها على عافية مهيله وتخليوها طيب غير بشوية. صافي يا البنات، دابا غندير رمي الكوكوط ديالي طيب ان شاء الله ملي طيب ونرجع معكم. صافي البنات، من بعد ما تفورات السميده ديالي، انا دابا غندير لها الماء ديالي، فغندير لها الماء. ما قلت لكمش بعدا راه عندي هنا كيلو ديال السميده، فهادي راه كيلو. صافي دابا غنعاودوا لها مزيان ونخليوها تشرب ونعاودوا نردوها طيب حتى المرة الثانية عاد نديروا لها الملحة. صافي بقاو معايا دابا ان شاء الله ملي غنسالي غنرميها عاود تفور ان شاء الله ونرجع معاكم. ديروا لها الماء مزيان وما تخافوش منها. صافي دابا غنخليوها تشرب مزيان حتى نبغي نرميها ان شاء الله ونرجعوا ان شاء الله باذن الله. دابا غطيوها بشي زويف، ها هي هذه غير نغطيها بزويفه ونخليها تنشف حتى نرجع معكم ان شاء الله. صافي البنات، من بعد المصله ديالي ما تهبطات شوية، دابا غنزيدوا لها واحد بحال تقول واحد نص كاس ديال الماء ولا كاس، ونخليوها باش ما تحرقناش. ندير لها غير شي شوية د الماء ونسدو عليها ونخليوها، ما تكثرولهاش الماء، ديروا لها غير واحد الكاس صغير ديال الماء. صافي دابا غنسد عليها ونخليها طيب. صافي البنات، من بعد السميده ديالي شربات الماء ان شاء الله غنعاودوا لها التفويره الثانية، حيت السميده خصها كندير لها 3 المرات. بسم الله. صافي دابا غندير السميده ديالي تفور المرة الثانية، وغنرمي خيزو ديالي. دابا عاد غنلوح خيزو ديالي حتى هو باش ما يهراش. وصافي ان شاء الله نديروا لها التفويره حتى تفور عاود ونرجع معكم. صافي البنات، الطعام ديالي ها هو تفور التفويره الثانية. دابا ان شاء الله غنديروا الملحة، غنديروا الملحة ديالنا، ملحة على حسب الذوق الملحة. السميده ديالنا راه كطاب تبارك الله، راه كتجي زوينة. ديروا لها الماء مزيان، راه ما تخافوش منها، راه كتشرب الماء، راه كتشرب الماء. غير ديروا لها الماء مزيان في التفويره الثالثه، غير كثروا لها الماء. الفويره الثانية شويه، الفويره الثالثة واخا يتكثروا لها الماء ماشي مشكل، راه كتشرب الماء. ماشي تكثروا لها ديك الماء عاود حتى تولي بحال العجينه. المهم عينكم ميزانكم. صافي ها هو الطعام ديالي. دابا نخلي السميده ديالي تشرب مزيان حتى تشرب الماء، نطيب واحد الزويفه. دابا بعد دابا ان شاء الله عندي هنا القرعة، ها هي القرعة الحمراء. دابا غنلوح القرعة الحمراء في البرمة ديالي مع شوية الزيت البلدية والربيع القزبر والمعدنوس، نرميهم حتى هما دابا. صافي البنات، من بعد ما سميتو راه رميت القرعة ديالي هنايا، ودرت شوية د الربيع، واحد مطيشه محكوكه، ودرت شوية السمن وشوية الزيت البلدية. دابا ان شاء الله غنرميو نمشيو نرميو الطعام ديالنا باش يتفور. صافي البنات، من بعد ما شربات السميده ديالي الماء، ها هي كي كتجي. راه كتشرب الماء، غير ديروا لها الماء ما تخافوش منها. التفويره الثالثة ان شاء الله غنرميوها تفور. التفويره الثالثة، بسم الله. صافي غنرميو الطعام ديالنا حتى يتفور ان شاء الله. ملي بدا يتفور وحسبوا له 40 دقيقة. ها السميده كتبغي طياب. كل تفويره المرة الاولى حسبوا لها 15 دقيقة مع الزيت، والمرة الثانية حسبوا لها 40 دقيقة، والمرة الثالثة حسبوا لها 40 دقيقة ملي تبدا التفوار باش طيب لكم مزيان. صافي دابا غنخلي السميده ديالي تفور مزيان ان شاء الله ونشوفوا الشكل النهائي. صافي البنات، ها هو الشكل النهائي. كنتمنى ان شاء الله تجربوا هاد السميده وتعجبكم ان شاء الله، وتهلاو خواتاتي في راسكم. الله يجازيكم بخير ودعموني باللايك. شكرا بزاف، الله يجازيكم بخير ويخلي لكم وليداتكم وعائلاتكم، الله يعاونكم.